الناس يستفيدون من خطابة الناس، من خطاب النبي صلى الله عليه وسلم، ولا يستفيد من وإن النبي صلى الله عليه وسلم هو لا يستطيع أن يكتب ولا. نعم، في زمن الرهن على سبيل المثال في زمن الرهن أقصى الناس كان هو عالما حصة واحدة. هذا الأمر مسلم لديك، لكن أنا أقول لا أدعي ولا أقول أن الخطابة أن الكتابة ليس لها فائدة، لها فوائد كثيرة، ولكن أقول وأدعي أن الكتابة أن الخطابة أكثر فائدة من الكتابة. أحب الكتاب لأن قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم إلى سبيل ربك كيف نصل إلى المقصد الأصلي في نفوس المسلمين أسرا وجميلا. يا أخي العزيز، كثير من العلماء من الحاضرين الذين يتركون في نفوس السامعين أثرا جميلا. يا أخي، هل أنت تقدم الخطبة الغالية بشكل صحيح؟ لا يا أخي، أنا لا أستطيع أن أقدم أمام الناس. أي لغة محبوبة لدي؟ نعم، اللغة العربية محبوبة لدي، لأن اللغة العربية لغة النبي صلى الله عليه وسلم، ولغة اختار الله سبحانه وتعالى بالقرآن الكريم، ولغة أصحابنا، فلذا إني أحب اللغة العربية. نعم، وأنت تستطيع أن تتكلم باللغة العربية. كثير من الناس نعم، كيف؟ يستفيدوا وأنت تستطيع باللغة العربية. الخطابة هو أفضل من الكتابة، وذلك بأن الخطابة يمكن فهمها لكل عبد ولكل فرد وإن كان من الجاهلين. أما الكتابة فلا يمكن فهمها إلا أن يكون ذا العلم. ففوائد الخطابة هي منتشر وكثير، وفوائد الكتابة هي محددة، ولذلك الخطابة هي أفضل من الكتابة. كيف تجد نفسك في هذه الحقول بين الأزهار والأشجار والآثار بين قدرات الله تبارك وتعالى؟ إني أشعر في قلبي بين الأشجار وبين الحقول الخضراء وبين الأنهار. لأن الكتابة هي تمتد زمان إلى زمان.